هاي الله يسلمكم كان هي مجموعة شياب قاعدين، فمرت وحدة من يمهم قاعدة تندب حظها. هاي قاعدة تندب حظها، مرت من يمهم كانت تحكي بصوت عالي. شايفين هذا اللي يحكي ويا روحه وصوته عالي؟ مرت ماشية كانت تقول ما عندي حظ بالناس، حظانة عايب، لا عد غريب يقوم لا عد قرايب. مجموعة الشياب ذولا باوعوا لها، شافوها حلوة. أول شايب إيش قال؟ مالك غرض بالشيب، قلبي بشبابه، شايف بعينك هاي نظرة غرابة. الثاني رد عليه قال مالك غرض بالشيب والشيباني، وحدة ويحبها اثنين ثالثهم اني. الثالث قال مالك غرض بالشيب، بقليبي جمرة، صح أنا بالستين بس روحي خضرة. حجي شواقة بيك. فكان اكو شايب قاعد باوع لها، ولا كان يقول مالك غرض بالشيب والقاعد يطيح، بقليبي تلقى وليد يلعب مراجيح.